اليوم اول مرة بحياتي راح انتقد شخص واحكي عليه، واني ابد ما احكي على حد، تدرون بيا كل زين، بس كافي عاد. يعني رجال ايش كبرك ايش قدك بقد ابويا سوي من نفسك مهزله. اني عن نفسي قدمت هواية مساعدات للنازحين، قدمت هواية خدمات للعراق، اللي قدرت عليه سويته، مظاهرات، وقفات، وحداد على ارواح شهداء سبايكر وغيرها وغيرها وغيرها، بس اني اللي سويته انا من وصفه لها يعني شنو اللي تسوي؟ انا اقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. سعيدة جدا أن أشوف العراق يتقدم كل شيء الحمد لله، ومن هذا تصير يعني تطورات جديدة بالعراق. يا أهل يجينا يتركز بروسنا، يا أهل يجينا يصير okay براسنا. هسه ملينا ولكم ملينا شاي وليا مال زينين لو مال غمان. كنت متوقع الفوز؟ لا أكيد، بس كان عندي إحساس لأني تعبت هواية على نفسي. نعم يا أختي. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. تعبت حتى اوصل لهاي المرحلة وعانيت هواية. ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخه؟ ايه بقى يا شيخه؟ لمن تهدين هذا الفوز؟ للشعب العراقي والام الغالية والابويا، احب اوجه له تحية، بابا حبيبي. شبشب اهو، يلا اهو شبشب اهو، اوسخ شبشب في قلت له ما قلت له شبشب بالزباله، لان الجزمة اغلى من ان انا اطلعها للاشكال الوسخة دي. ما هذه الضحيكه؟ هذه ضحيكه الدعاره. وبشر القاتل بالقتل لو بعد حين، وفعلا احمد شلبي انقتل، مو موت الله، قد قتل بالعراقيين، وصار له اكثر من 50 سنة عايش خارج قطر العراق. انت مال امك، انت مالك، انت مال شكلك، وانت مال اهلك، انت مالك، انت مش شغلتك انت خالص، مش حدتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص. يعني مصطفى الحجي، يعني مصطفى الحجي، يعني مصطفى الحجي. يحبني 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 يحبني. لا اقول والله احبك، والله احبك، واذا انا كذاب كون هسه الله يطقني بخشبه. فرحانة كوني عراقية واحمل لقب ملكة جمال العراق، هذا الشيء فخر لي. ربي اريد اصير كيكي، شلون؟ انا هسه هاي خلقتي مخلي كيكيه انت، لو من كل واحد ذره صرت انا بلبل. هسه انا اريد اخذ خيط ما يبين ربي. اب الله شوية شوية عاد شوية، لو صير فاتح حتى لو قهوة من خالي. ربي اللهم الطف على بلا وطن. يعني انت صرت وطني براسي، قلنا انه انت منافق، فجزء من نفاقك انه تنكر الحق. يعني مارتن الحجي.